يا لهوي. بح بح بح. ايه ده؟ ايه المعطوه ده؟ خد يالا. لا لا انا مش هستنى، انا مش هستنى. بابا بابا، هو انا عايز البحر، نزلوني بحر دلوقتي، انا عايز البحر. بس يا حبيبي البحر واقف يا حبيبي. بس هو ايه لسه ما فتحش؟ هو معاك ماليش دعوه، انا عايز انزل دلوقتي. بس يا بابا قلت لك البحر ما بيفتحش دلوقتي، قافل، احنا جايين بدري. طب احنا ايه اللي جايين بدري؟ جايين بدري ليه؟ بنتفرج على المنظر ده في البيت ليه؟ انا عايز انزل البحر، نزلوني البحر. ولا ما تصدعش امي نفسك في حته بقى معلوش. انا عايز انزل البحر حالا، اكون في البحر. بس بقى بحر. يا اخي حطها في دماغك.